يا الله بنعمتك. والابن والروح القدس الآن وكل أوان. لقد خرج قضيب. في مناطق في مناطق ما فيها وجود مسيحي هلا، ما بعرف لحد امتى ممكن يكون هذا الموضوع. وفي قرى او مناطق موجود فيها كبار بالعمر، كبار بالسن، اليهود نحن بنعتبرهم بركة موجودين بحياتنا. المدينة نحن هلا هون، نحن على مستوى المدينة نحن تقريبا النصف تعداد المسيحيين اللي غادر. طبعا يعني نسبة قليلة من درعا المسيحية، لأن مدينة درعا ما عادش تلتم، صعب صعب تلتم، بلاد بعيدة وين؟ مين بدي زعل؟ ولاد بنتي.